لن يستقر مشهد ما بعد داعش سريعاً، فأزمة الثقة بين الجماعات وتصدر قوى مذهبية مشهد تحرير المدن كلها عناصر لا تؤشر إلى أن النصر العسكري هو نهاية النفق. يعني جيت أحمل بلد، ولأن يعني فتوى المرجعية هي الكل بالكل. يعني أنا قابل يعني إخواني يجون وأنا أظل أبقى بالبيت ما يصير. هناك من انتصر نصرة لفتوى السيد السيستاني على سبيل المثال، هناك من انتصر لأنه يعني نصرة للوطن لديه بعد وطني، هناك من انتصر نصرة للسيد خامنئي باعتباره مقلدا لولاية الفقيه في إيران، وهناك من انتصر نصرة لقوميته كما يعني هو الحال بالجانب الكردي، وهناك أطراف أخرى عشائرية انتصرت في صراع عشائري دموي داخل المناطق السنية. هؤلاء المنتصرون بالنهاية يشكلون حلقة غير منسجمة وينظرون إلى مهزوم واحد. لما نتحدث عن منتصر ومهزوم، المهزوم ليس داعش في هذه القضية، المهزوم الوحيد أيضا مثل ما هو الخاسر الوحيد هم سكان هذه المناطق. ما زالت عودة السكان إلى مسقط رأسهم في سنجار متعثرة على الرغم من هزم داعش. ممكن الحياة ترجع طبيعية؟ مستحيل. هذا الشيء يصير بالقبر، يعني هسه مستحيل. ليه؟ صعب. يعني حتى النوم أحيانا النايم أقوم يعني دايم أفكر أني بغادي، يعني مو هنا، دايم أشوفهم بالحلم. أزمة انعدام الثقة عميقة بين سكان المناطق. ما عندك ثقة أبداً بأهل القرى المحيطة؟ لا، ما ظل عندنا ثقة بهم، لأن هم الخانونا. أقرب المقربين اللي كان يأكل ويشرب ويأخذ غراض وكنا نتعامل وياه بالمنطقة هو خان الزاد والملح. هيدا الدمار ما صار لأنه الحرب اللي عم تنخاض تتطلب هذا الدمار. الدمار هو قرار سياسي بتدمير مدن كانت تقف أمام مشروع مذهبي يتمثل بوصل الحدود الإيرانية بمنطقة ديالا بالحدود السورية، وأيضا بسوريا. هذا القرار يعني مهمته إجراء تغيير ديموغرافي لمقولة الانسجام الاجتماعي اللي أحدثته الحرب، مقولة النظام المتعلقة بالانسجام الاجتماعي. أحد مفارقات الحرب هذه اختفاء عناصر التنظيم في المناطق التي هزموا فيها. الجميع يسأل أين آلاف المقاتلين الذين كانوا يتحصنون في المدن التي استولوا عليها؟ هناك من قتل والبعض أسر، لكن العدد الأكبر من المسلحين تسربوا عبر المدن والصحراء وعبر الحدود وبين الناس وفي المطارات ربما، بحيث لا نعرف أين سيعاودون التجمع مرة أخرى وأين ستكون نقطة البداية المقبلة. كنا نعتقد أو بالأحرى الحسابات كلها تتحدث عن أن هناك ما بين 10 إلى 15 مقاتل. بنهاية كان هناك جيش اسمه دابق وجيش اسمه التمكين وما إلى ذلك، 10 إلى 15 ألف مقاتل. طبعا اكتشفنا أن الرقم النهائي أصبح 300 شخص. 300 شخص. لا نتحدث عن يعني عن فارق بسيط، نتحدث عن فارق هائل من 15,000 أو 10,000 إلى 300 شخص. معناها هناك تسرب كبير. هناك نظرية تقول أن البعض من هؤلاء تسرب مع النازحين وعاد. طبعا هذا ليس مستبعدا أبدا. معلوماتنا الصحفية، أنا كصحفي معلوماتي تقول أن الكثير من قيادات داعش بالأساس كانت لديها خطوط من البداية، عوائلها كانت في مناطق أخرى وكانت لديها خطوط نقل جيدة تنقلها عبر مناطق مختلفة. الفكرة
أين ذهب المقاتلون؟ هناك نظريتين. الأولى تقول أن داعش ما زال يمتلك مناطق هائلة في ما يعني أنا أطلقت عليها منطقة مدن النمل، اللي هي تمتد بين الحدود العراقية والسورية، مناطق صخرية فيها أودية كبيرة، وحتى نوع من الكهوف الكبيرة تحت الأرض. هذه المنطقة هي الصحراوية اللي هي صايرة جنوب الموصل وشمال الأنبار وغرب صلاح الدين، منطقة صحراوية ومفتوحة للحدود السورية، بيها أماكن يعني مجهولة، حتى يمكن الطائرات والأقمار الصناعية ما تكشفها. ليه؟ ما هي صحراء مكشوف. لا، بيها تتخلخلها بعض الوديان وبعض الهضاب. يعني كشفنا عندهم أماكن تحت الأرض، أنفاق، مستشفيات، سيارات مفخخة، كل هاي موجودة بالمنطقة الصحراوية أو كلها مظللة حتى ما تكشفها الأقمار الصناعية أو حتى ما تكشفها الطيران. هسه حاليا يعني القوة الرئيسية مالتهم موجودة هسه بهذه المنطقة. الملاذ الآمن لهم هذه المنطقة الصحراوية. هذه المنطقة الصحراوية من أخطر المناطق من قبل دخول داعش ولحد حاليا. رغم إعلان الانتصارات لا أحد آمن. هنا في العراق بدأ قتل المتعاملين مع القوات النظامية، وشرع الجميع يتحدث عن خلايا نائمة. أنا أعتقد المرحلة قد بدأت منذ الآن، بدأت من خلال بعض العمليات الإرهابية التي حدثت وبعض الخروقات التي حدثت في مناطق محررة ومناطق مستقرة، وهذا يعني أن هنالك من فتح الباب، وهنالك من آوى، وهنالك من حضن، وهنالك من دعم، وهنالك من نقل، وهنالك من سلح، وهنالك من جهز. فهذه مراحل عديدة للقيام بعملية إرهابية نوعية، بما معناه أنه العمل بدأ مرة أخرى. لا أقول تنظيم داعش فقط، بل أقول نفس الوجوه، نفس التنظيمات، لكن بدأت تشكل خلايا، بدأت تصل إلى مناطق. قد لا تكون السلطة هي ما سيطمح إليه داعش عندما سيستأنف نشاطه، لكن الأكيد أن للتنظيم قدرات موازية ستتيح لها الوقائع فرصة لأن تتحول أفعالاً. صحيح أن داعش انحسر عسكرياً، لكن ما خلفه في نفوس آلاف الفتية سيمثل مادة انبعاث وشيك للتنظيم أو لما يشبهه. فهؤلاء وخلافاً للمجندين الكبار في التنظيم تقتصر خبراتهم الذهنية على أن الحقيقة هي داعش فقط. هذا ما تلقنوه في سنوات فتوتهم، وما تلقنوه أيضاً هو أن كل شيء قبل ولادة داعش هو الجاهلية، ويجب القضاء عليه بما فيه أهلهم. الشعبية الأصغر من الفكرة هاي مستحيل تروح منهم. بمعسكر الأشبال لسه هذا أصغر مني، هاي 7 سنين و6 سنين، هذا لسه خالص، هذا مخه ما مستحيل تروح منه هاي الفكرة. طيب هن كانوا عم بيحضروا ناس يصيروا الجيل اللي بعدهم إذا انهزمت الدولة؟ عندهم هذا الشيء، بس بعد في شيء من أثرهم، يعني فيك بتقول الإخوة، بتقول بدل ما تقول دير الزور بتقول دير الخير. أنا عم أحكي لك هيك ما بدير الزور يعني، بس لسه عبي فكر يعني. أنا بناتي بالزور أنا جبت هنا غسل دماغ كامل، كان بالطريق يبكون يقولوا إحنا ما نروح عند الكافرين، إحنا نبقى بالسوريا، إحنا ما نروح عند الكافرين، ما بدهم يجوا. لا، كان ما يريدون يحكوا ويا خالهم، يقول إيماننا يصير ضعف إنه كافرين ما يسألون ما يصومون، يعني غسل دماغ كامل. ولو صدقت ما في الدنيا من أموال، ولو صليت وصمت وزكيت بدون حب الله فلا إيمان له. ثمة مئات من الأطفال الأزيديين من أبناء وبنات منسبتهم داعش تحولوا بفعل الإقامة في الرقة إلى أشبال الخلافة، وهم اليوم ضائعون في المخيمات، وبعضهم صار جزءاً من الخلايا النائمة. هذا ما كشفته تحقيقات الشرطة العراقية والبشمركة الكردية. وفي أولاد خلقوا وما تسجلوا. ليك بنتي هيك
شو بتفكروا بمستقبلكم ومستقبل أولادكم؟ وين بدنا يروحوا أولادكم؟ يتحدث الجميع في المدن التي أرسلت مقاتلين إلى داعش في الرقة والموصل عن مشكلة جديدة بدأت تلوح. مئات الأطفال وربما آلاف ولدوا في الرقة لعائلات تونسية وأردنية ولبنانية ومن جميع الجنسيات. هؤلاء الأطفال لم يسجلوا في بلدان أهلهم، وهم اليوم منتشرين مع أمهاتهم في مخيمات النزوح المختلفة. لا قوانين في بلدانهم لتتعامل مع هذه الحالات، ولم يطرح أحد على نفسه مهمة التصدي لهذه المشكلة. النصر العسكري اللي تم على داعش لم يترافق مع معالجة للشرط السياسي اللي أنتجها، وبالتالي هذا الشرط تم تزخيمه بفعل هذا الدمار اللي صار، وهذا طبعا سيكون سبب لولادة أجيال جديدة من المتشددين وقابلية أعلى للعنف من القابلية اللي أنتجت داعش. برأيي أنا نحن تنتظرنا أيام سنشهد فيها ولادة مسخ قد يفوق داعش بشاعة. ما بحس إني فايت بحرب حقيقية، بحس فايت إني بلعبة. طب بس عم تشوف ناس عم بيموتوا، فهي مش لعبة. ناس عم يموتوا كنا هذا نحسبه كافر خنزير، عادي هو يقتل المسلمين ونحن ما نقتله، هيك كنا نحسبه. أقصى جملة قالها وليد بالمقابلة معه هو إنه كانوا يلعبوا بالجثث تماماً مثل ما الأولاد بيلعبوا بألعابهم. هيدي جملة مفتاح، جملة بتفسر لنا مستقبل المنطقة كلها ومستقبل أجيال كاملة من النازحين الموجودين بمخيمات هلأ منتشرة بمحيط هاي المدن، وهودي سبقوا ومرقوا على معسكرات أشبال الخلافة وعلى مدارس تعلموا فيها مناهج تعليم داعش، وهودي هم مستقبل هذه المخيمات إذا لم تنتبه الأنظمة والمؤسسات الدولية ماذا ينتظرنا من هذه المخيمات من نتائج. ما زال التنظيم موجود. إذا اسمع أنشودة للتنظيم أو إصدار قلبه سينبض للتنظيم. هلأ إذا سمعناك شيء شو بتحس؟ بحس بدي أرجع التنظيم. ترجع؟ تحس إنك هيك بتحس؟ بس ما بقدر أرجع أنا. فهمت، بس هيك بتحس؟ إيه. هذه بشائر الجيل الخامس، ووليد قد يكون نموذجه، لكن ما سيدفع هذا الاحتمال إلى أقصاه هو مشهد الخراب الهائل الذي يلف المدن، وفي موازاته تلك المخيمات التي ستطول الإقامة فيها وستتحول إلى بؤر التجنيد الجديدة.